شفت مين؟ بنت صغيرة لابسة فستان أبيض وشكلها عفريتة. طب ما أنا كمان بشوف حاجات تانية، بس مش عيني اللي بتشوف، ده اللي بيشوف. القوانين الوحيدة اللي أنا مؤمن بيها بدون إثبات علمي هي القوانين اللي حطها مهندس مشهور اسمه ميرفي. منها مثلا توقع الأسوأ لأن هو ده اللي هيحصل، ويجوز تكون حياة الإثبات العلمي الوحيد للقوانين دي. ما كنت عارفة إنك خاطب. عارفة مين أول واحدة حبها؟ حبك الأول كان شبع. لما يجي كل الأساطير بتبدأ كده، بيحكي إنسان يكرره يتنقل والكل يرفض يصدق إنه ما حصلش، أو أنت رافض تصدق إنها حصلت. وليه كل ده بيحصل؟ تيرو بيقول انت كنت بتحارب حاجه من الماضي. طب وده بعلاقته باللي بيحصل في البلد؟ لازم تواجهه. فرعون واساس دلوقتي النداه. رفعت، هل فعلا شيروز ورا كل ده؟ أنا رايح أعمل مصيبة يا ماجي. فهد، طب هل خلاص أنا اتجننت وهصدق في الكلام ده؟ في حاجة حصلت لبيت الخضراوي. مالك انت ومال الحكايه دي؟ امشي في اتجاه خوفك يا رفعت.